السلام عليكم. محمد عادل ونيرة أشرف، وكل يوم بنشوف حاجات وبنسمع مفاجآت جديدة. ولو حضراتكم رجعوا عندي في القناة من البداية خالص، من أول ناس اتكلمت في القضية أو اتكلمت عن الأسباب وقلنا إيه الدوافع وإيه الأسباب، ارجعوا كده في القناة عندي وشوفوا الفيديوهات. قلت أنا إيه؟ قلت هيظهر في القضية دي حاجات كتير، لأن أنا رحت هناك وسألت وعرفت حاجات ما ينفعش تتقال وحاجات ينفع تتقال، بس حتى اللي ينفع يتقال مش هقوله. وارجعوا في القناة وشوفوا حضراتكم. ناس طلعت قالت ده في ولد بتيشيرت اصفر، وناس طلعت قالت الوقت ظهر في موضوع شقه وفي موضوع مش عارف ايه، وروايات كتير طلعت جدا، منها اللي يتصدق ومنها اللي ما يتصدق، منها الحقيقي ومنها اللي مش حقيقي. بس الحقيقي واللي انا متاكد منه ان محمد عادل عمل كده. الحقيقي واللي انا متاكد منه ان نيرة اشرف بالفعل اتعمل فيها كده. اللي حصل وشفناه كلنا وانا متاكد منه ان محمد عادل غلط ولازم يتعاقب. تمام كده، حلوين قوي مع بعض. وبرضه الحقيقه واللي انا متاكد منه ان الوالد والوالده للمجني عليها هما السبب في ذلك. ولسه هقولها وما زلت بقولها وقلتها في البدايه خالص، وحضراتكم شوفوا ظهر ايه. وبعيد عني ما اتكلمتش في حاجه، مع انه انا قلت لكم اول واحد وصل هناك وسال ده وسال ده. وقلت لكم سالت ناس كتير باماره ما كنت عامل بث مباشر وانا رايح في العربيه. وقلت لكم جيت على طول قلت لكم يا جماعه انا عرفت حاجات ما ينفعش تتقال، والقضيه دي هيظهر فيها مفاجآت كتير. ارجعوا للقناه حضراتكم هتلاقيني من اول الناس اللي اتكلمت في الموضوع ده. اللي انا متاكد منه حضراتكم كل في حاجات اكيده وفي حاجات مش اكيده، وفي كذب وفي صدق وفي ناس راكبه الموجه وفي حاجات كتير قوي على فكره ظهرت ولسه هتظهر. حتى الان بقول لكم لسه حاجات هتظهر. لكن اللي انا متاكد منه ان الولد عمل كده والبنت ضحيه ولازم الولد يتعاقب. خالصين من دي. زي برضو ما انا متاكد ان والد ووالده المجني عليها سبب كبير في اللي حصل. الوالد والوالده اللي انا اساسا مش مستريح لهم من البدايه، اذا كان هم اساسا مش مرتاحين لبعض. وحضراتكم شفتوا كتير، حضراتكم شفتوا كلامهم وكذبهم كل يوم لما يطلعوا على السوشيال ميديا ويطلعوا في القنوات ويطلعوا في القنوات الاخباريه والمواقع الاخباريه ويكذبوا، ده يقول حاجه وده يكذبها. اكيد حضراتكم معايا، اللي مراجع وواخد باله من القضيه ومتابع هيفهم انا بتكلم في ايه. في ايه لما والد نيرة طلع في البدايه وقال لك ده انا اول حد عرفني واتصل بيا كانت عمة نيرة، والله عمتي والله مش عارف الست الكبيره قريبته دي، وقال لك هي اول حد بلغني. وبعدها في فيديو تاني حضراتكم اللي متابع هيفهم كلامي، وبعدها في فيديو تاني طلع قال ده انا اول حد عرفني واول تليفون جالي من تليفون من محمود الطراس. اكيد حضراتكم عارفين مين محمود الطراس، اللي طلعت روايات كتير وقصص كتير ان هو كان صاحب التيشيرت الاصفر وان كان هو صاحب التيشيرت الاصفر او التيشيرت الاصفر له علاقه بالجريمه او لا. انت كأب او كأم او اصحاب قضيه او عايزين حق بنتكم طالعين واجعين دماغنا كل شويه عايزين حق بنتكم، طب ما تمشي ورا اي خيط، ما تعرف حق بنتك فين عشان تعرف تاخد حق بنتك صح. تمام. لكن حضرتك اول حاجه طلعت دافعت وقلت لا ما كانش موجود، بالرغم ان محمود الطراس يا جماعه قال ده التليفون جالي، انا جالي التليفون وانا في البيت، وكملت بعدها نوم تاني. اكيد حضراتكم فاكرين الكلام ده لما محمود الطراس بعد كده اتهاجم وانت كنت موجود، والناس لمحت، او في بعض القنوات وبعض صانعي المحتوى قال لك ده محمود الطراس ده هو المحرض والسكينه والكلام ده. طلع محمود قال لا ده انا كنت نايم في البيت والتليفون جالي وانا نايم ومش عارف ايه. طيب حلو قوي. وطلع والد نيرة قال لك لا ما كانش موجود، مع ان انا مستغرب جدا والد نيرة بيعمل كده ليه، مع ان انت المفروض اول واحد تبحث وتعرف حق بنتك فين عشان تعرف تاخد حق بنتك صح، وده قلناه قبل كده في فيديوهات قبل كده. طيب الوقت طلع يا جماعه ابن عم نيرة اشرف، ابن عمها شقيق، طلع قال لك لا في بث مباشر، قال لك لا ده كان محمود الطراس موجود عند المشرحه وكان اول واحد هناك، وكان لما كانت الصحفيين تيجي تصور معاه كان يزقهم ويتخانق معاهم عشان مش عايز يظهر. طب ليه بيكذبوا؟ طب خلي محمود صادق، محمود الطراس ووالد نيرة صادق، اللي حوالين منهم علامه استفهام كبيره جدا، مليون علامه استفهام. طب ليه ابن عم نيرة شقيق هيطلع يقول كده، اللي هو ولد اسمه محمود برضه على اسم محمود الطراس؟ ليه طلع قال كده؟ ليه طلع قال لا ده كان محمود الطراس كان موجود هناك، لما رحت لقيته موجود هناك؟ انتوا عارفين قال كده ليه؟ عشان محمود الطراس كان عايز يزج بيه في القضيه، كان عايز يدخله في القضيه. لما طلع، وحضراتكم ممكن تشوفوا الفيديو ده موجود في كل مكان، لما طلع محمود الطراس وقال
ده محمود ابن عم، في ناس بتشتبه محمود ابن عم نرى، في ناس بتشتبه بينه وبينه عشان كان موجود وكان مش، مع ان محمود ابن عم نيره الشيخ ما كانش موجود في الكليه في المنصور، لان كان عنده امتحان في كليه طنطا، وطلع قال لا انا ما كنتش موجود. انا جيت لما عرفت الخبر ركبت وجيت اول ما وصلت لقيت محمود الطراس موجود. ليه والد نيره ومحمود الطراس طلعوا كذبوا؟ منهم فيهم كلهم تناقض، كلهم تناقض. والظاهر طبعا حضراتكم عارفين العيله شكلها كلها على اختلاف، مفيش حد مرتاح لحد. تمام. وظهرت شقه وظهرت مش عارف ايه، وظهر كل يوم عمال يظهر حاجات جديده. وانا طلعت علشان اقول لكم ان النقد هيتقبل مليون في المية، النقد هيتقبل زي ما قلت لكم اول حلقه عملتها ليله صدور الحكم على محمد عادل بعد رد مفتي ديار الجمهوريه او ديار المصريه، لما رد المفتي واكد على القرار المستشار بهاء الدين المري، والمستشار بهاء الدين المري طلع والقى حكم الاعدام على محمد عادل. وانا قلت لكم، عملت لكم فيديو ليلتها وقلت لكم هيبقى في نقد، والنقد هيتقبل بفريد الديب بغيره النقد هيتقبل. النقد مش هيتقبل علشان يخفوا الحكم عن محمد عادل او يطلعوا محمد عادل براءه. على فكره محمد عادل غلط ولازم يتحاسب، كلنا لازم نعترف بده. محمد عادل غلط ولازم يتحاسب. محمد عادل عمل جرم فاجر، وده انا قلته في البدايه. لو قلت لا ببرر ولا بنيل بنيله عشان ما فيش حد، الناس كتير دخلت معايا في سياق ان انا قلت يا جماعه احنا بندور على دوافع واسباب اللي حولت من ده لده. ناس برضه قالت لي انت عمال، هو انتوا تعبانين من ايه؟ هو انت حضرتك عايز تفهم ولا انت عايز تمشي مع الموجه؟ عايز تفضل جوه الدايره؟ محمد عادل مجرم ولازم يتعاقب، ما انا قلت الكلام ده. حضرتك مصر تفضل جوه الدايره؟ يا جماعه النقد هيتقبل مش عشان يبرر لمحمد او علشان يطلع محمد براءه او عشان يخفي الحكم. النقد هيتقبل عشان في الغاز كتير دخلت في القضيه، في مفاجآت كتير جدا في القضيه دي فيها حوارات كتير. الوالد والوالده وراهم حاجه كبيره على فكره، الوالد والوالده عارفين حاجه وراهم حاجه. انا هو وانت اهو، وهات بكره تقولوا محمود عنب قال. الوالد والوالده وراهم حاجه كبيره. الناس اللي بتقول لي انت ما عادش بتظهر ليه، انت خايف، انت اتهددت، انا لا خايف ولا اتهددت ولا حاجه. بالنسبه للتهديد الكل اتهدد. الست اخت المجني عليها طلعت قالت اي حد هيتكلم واي حد هيقول انا هعمل واسوي، وهدد الكل اي حد هيتحبس. طب انا حضرتك لسه على كلامه ولسه عند رايي، انا لسه عند رايي. بقول ان انتوا وراكوا حاجه، انتوا وراكوا حاجه كبيره، انتوا السبب، الام والاب هم السبب في اللي حصل. وبقول محمد عادل ضحيه زي نيره، ما هي ضحيه. هتقول لي ضحيه زي، اذا كان عم نيره بنفسه طلع قال ده الولد ده ضحيه. عم نيره شقيق، عم نيره والد الحاج اشرف لما طلع في برنامج قال الولد ده ضحيه، الولد ده ضحيه زي البنت. عمها قال كده وابن عمها قال كده الولد ده ضحيه. يبقوا ليه مستكترين ان انا اقول كده؟ ليه حضراتكم مش شايفين اللي انا شايفه؟ انا بقول الولد ده غلط ولازم يتحاسب، ما انا ضد ده. لكن اللي دفع الولد ده لكده ايه؟ الولد ده ضحيه جهل وضحيه اب وام، وحضراتكم عارفين هم مين. وبكره تعرفوا وتصدقوا كلامي لما قلت لكم في البدايه القضيه دي يحصل فيها كوارث وظهرت. قلت لكم القضيه دي في حاجات كتير ما ينفعش اتكلم فيها، وظهرت برضه بعيد عني علشان الهجوم وعشان الكلام وعشان وما بتكلمش في اعراض، الله يرحمها لها ما لها وعليها ما عليها. لكن صدقوني القضايا دي كبيره جدا، القضايا كلها الغاز. رحت هناك وسالت وقلت لكم كنتوا معايا، قلت لهم يا جماعه انا سالت والقضايا في حاجات كتير جدا ما ينفعش نتكلم فيها، لكن كله هيظهر. اما بالنسبه للاتحاد والكلام ده يا جماعه، تاكدوا ان تحقيقات النيابه وتحقيقات المباحث والله العظيم ما هتخلي نمله كانت معديه داخل الكادر او داخل سياق الجريمه اللي حصلت غير ما هيتحاسب معاها. لا تقول لي بقى تيشيرت اصفر وكل ده كلام في الفاضي. بس اللي انا مستغرب له ازاي محمود الطراس يقول انا ما كنتش موجود، انا كنت في البيت، وابن عمه طلع قال لا ده كان موجود وكان بيتخانق مع الصحفيين عشان ما يظهرش، مش عايز يظهر. ايه القصه دي؟ وعم نيره طلع قال ده الولد ده ضحيه. الله، طب انت ما بتروحش بيت نيره ليه يا عم نيره بقى لاخوك ليه؟ قال انا بعيد عنه بقالي فتره عشان عنده بنات وما ينفعش اروح عنده، ما عندوش ولاد الا عنده بنات. انت مش عمو البنات دي؟ هو انت عشان اخوك عنده بنات ما ينفعش تخش البيت؟ ده ولاد اخوك، ده ولادك. ايه الناس الغريبه دي؟ بجد ايه الناس الغريبه دي؟ يا جماعه القضايا لسه فيها كتير، والنقد هيتقبل. النقد هيتقبل مش عشان محمد يتخفف عنه الحكم زي ما قلنا، النقد هيتقبل عشان القضايا ظهر فيها حاجات كتير جدا. واسمعوا كلامه بكره تقولوا محمود قال.
تمام، انا مش بهبد ولا بخبط ولا بعمل، بس يا ريت ما تحصرش نفسك داخل دايره، حاول تخرج من الدايره عشان تفهم، لو عايز تفهم، لو متابع القضيه، لو متابع القضيه. اما ان كنت ما بظهرش الفتره اللي فاتت فصدقوني انا عندي شغل ومشغول جدا، والله مش مخليني اظهر، انا عندي شغل مش فاضي بجد. لكن حبيت اطلع اقول لكم اللي وصلني او اللي انا فهمته من القصه. كل يوم بنطلع نشوف ده بيتكلم وده بيتكلم، حاجات بتطلع كذب وحاجات بتطلع صدق، لكن الحقيقه اللي احنا واثقين فيها او اللي انا شخصيا متاكد منها وكتير طبعا، ان الولد عمل كده ولازم يتعاقب، ولو ما تعاقبش تبقى كارثه. تمام، زي اللي انا برضو متاكد منه ان والد البنت ووالده البنت السبب في ده، وصدقوني والد البنت ووالده البنت وراهم حاجه كبيره جدا. وانا اهو، وحضراتكم بكره تقولوا محمود عنب قال زي ما قلت لكم في البدايه. انا اسف ان كنت طولت عليكم، شكرا لحضراتكم على حسن المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله.